شافت واش جبت لنا اليوم؟ اليوم شريكي نديرو voyage dans le futur، نحكيو على les exclusivités حصرية PlayStation 5 تاع العام الجاي. لا غير حتى انا راني حاب نشوف، شفنا le 7، راني حاب نشوف Mission Impossible 8 عباس تخرج العام الجاي. 7.1 ولا 8.1؟ 7.3. خرج العام الجاي. واش نديرو شريكي؟ عندي حل، لازم لنا une DeLorean. صار عليك جبتها من الدار معايا. يا سلام وساعة شريكي. عندي كلش الدار. طيب لازم لنا كانا الى تشفى قشور تاع البنان. صار عليك باش نديرو l'essence. صار عليك. Lancez يا حبيبي lancez. هاد الاسبوع في حصة Let's Play شافت راح يسافر معنا في المستقبل شريكي، Journal du Geek spécial حصرية PlayStation 5، les jeux راح يخرجوا العام الجاي. نجيبو سوعة السينما شريكي، جابنا des news spéciales فن السابع و les sorties تصوا في Netflix و le grand écran مع Mission Impossible رقم 8، ونزيدوها قصرة وضحك و la bonne ambiance في حصة Let's Play، نلعبو partie spéciale Broforce. Let's Play انطلق. Donc كيما قلت لكم les jeux اللي خرجوا في 2024 كاين quelques-uns نقصروا عليهم tout de suite. نبداو justement avec Final Fantasy رقم 7 Rebirth، الحلقة الثانية تاع remake اللي خرج في 2020. Alors cette fois bien sûr Unreal Engine numéro 5 ان شاء الله حيكون في خدمة هذه اللعبة. L'équipe اللي تجري في ال jeu هذا c'est Tetsuya Nomura، character design رائع اللي يخدم عند Square Enix، و j'espère برك que هاد ال jeu هذا راح يكون خير من Final Fantasy 16 اللي راني نتيستي فيه en ce moment. كارثة بيناتنا شريكي، كارثة. Spoil ماشي spoil، عيان من التم. Alors faut savoir une chose c'est que FF7 Rebirth va tenir sur deux Blu-ray، معناتها واحد 100 جيجا شريكي في ال disque dur. انا عم سيدي حصرية PS 5. نجوزو لعبه اخرى اللي يسميوها Rise of the Ronin. ال jeu هذا يا شريكي مخدوم عند la Team Ninja. شكون la Team Ninja؟ اللي يخدموا Wo Long، يديروا Ninja Gaiden و la série تاع Nioh. Alors حصرية PlayStation 5 2024، ال engine واسمو كاتانا شريكي. سيف direct Katana engine. Katana. Alors bien sûr les images très stylées، شوف هاد le غادي بالك Japon féodal، شوف bien la direction artistique هادية، عالم مفتوح vrai شبابو. C'est vrai que ال engine plus puissant على Wo Long ولا Nioh. D'ailleurs مخرج اللعبة هادية يسميوه alors بشوي Fumihiko Yasuda. راك تشوف فينا يعطيك الصحة، parce que هو اللي كان مخرج la série تاع Nioh، Ninja Gaiden، Wo Long، les vraiment jeux رائع بالبزاف. Donc ال jeu هدايا Rise of the Ronin تابع شريكي 2024. جوزو لعبه اخرى Death Stranding numéro 2 ولا DS 2 كيما سماه Kojima. Donc la suite تاع Death Stranding اللي خرج في 2019 والشعره هكذا راح له ال GOTY، كان مع Sekiro هذاك الوقت. Sekiro راك تسمع فيا، Sekiro c'est طارق يلتهب les assets et tout، c'est un champion في Sekiro. Alors Sekiro نال ال GOTY تاع 2019، وكوجيما في 2019 دا ال GOTY، ماشي ال GOTY، دا ال Video Game Awards تاع Best Game Direction et justement Dune justement لا Dune. Alors Death Stranding رقم 2 يستعمل Decima Engine تاع Guerrilla وال MetaHuman technology تاع Unreal، معناتها résultat حيكون top. معناتها Norman Reedus modélisé à la perfection هو و Léa Seydoux. Léa exactement، actrice الفرنسية الغنية عن التعريف تاع James Bond وتاع داير يقولوا بزاف باللي Léa Seydoux ال meilleur film تاعها c'est Death Stranding، ماشي في السينما. Donc عندها سمعه شوية ماشي مليحة في فرنسا، في هوليوود عندها mais parmi les acteurs les actrices اللي راحوا كيش نقولوا حنايا ils se sont exportés les كيما Marion Cotillard ولا هذيك Eva Green. Ouais Eva Green ثاني. Donc Death Stranding 2024 normalement حصرية PS 5. نجوزو لعبه اخرى Silent Hill 2 Remake مخدوم عند Bloober Team، les Polonais اللي داروا لنا The Medium. وغير كيما كل يوم يهضر هذه كل سمانه. لا parce que شريكي شوف نقول لك حاجة، هاد الحصريات هادو c'est ça، هادو ما راهم دايرين l'actualité تاع l'industrie تاع ال gaming. Et justement نوليو la Bloober Team، هاد ستوديو هذا صغير في la Pologne. بصح دوك ولاو كبار. علاش؟ parce que داروا تكنولوجيات vrai adaptées les jeux ديالهم. و justement Unreal Engine رقم 5 غير كيما داروا لنا Layers of Fear اللي خرج على ال PC و les consoles next-gen، وكان jeu vraiment très très beau. donc Silent Hill رقم 2 هو نقولوا le meilleur jeu تاع la saga Silent Hill. و d'ailleurs كاين normalement un film راح يخرج كيف كيف، شكون راح يخدم عليه؟ Christophe Gans اللي دار Silent Hill الاولاني اللي كان مليح en termes de film. راك تضحك نجيب، ما على باليش علاش، يا تقول لي دوك يا من بعد. كمل كمل. لا لا قول. ما عجبنيش الاول بزاف. الفيلم والله غير moi j'ai aimé. ما كانش bon. كان في هذاك Sean Bean، اسمه Sean Bean. Sean Bean هذاك، bon Sean Bean، لا Sean Bean لو كان شفتو في les Chevaliers du Zodiaque. c'est un grand acteur، تستعقلش بها. c'est un grand film قال هذاك اللي دار. لعب فيها Game of Thrones. على بالي. كالمي راحك. بصح Chevaliers du Zodiaque اسمح لينا نديروها حلقة. ان شاء الله. نعيطوا du Zodiaque. alors نجوزو لعبه اخرى، Wolverine. alors Wolverine كيف كيف هذا العام. Insomniac Games، على بالي على بالي على بالي. شوف انا مانيش راقد في الليل، تسمى l'insomnie راني معاها. alors Insomniac Games هذا العام اكتوبر يخرجوا لنا Marvel Spider-Man رقم 2، un jeu très attendu اللي عنده PlayStation 5. العام الجاي en principe Wolverine كيف كيف. هذا le jeu كان parmi les annonces تاع ال PlayStation Showcase اللي عنده عامين، et شفنا برك une séquence rapide هكذايا هذاك الجهة هذه ويخرج السيوفه ديالو. وانا قلت حبيت ن imaginer، قلت هكذا زعما ال jeu هذا وقتاش راح يخرج؟ نقول bon je pense pas يخرج rapidement parce que Marvel Spider-Man راح يكون في اكتوبر، donc au moins عام مر تاريخ اصدار ديالو. بصح العام الجاي كاين فيلم. Deadpool. كاين فيلم. وولفرين راهو فيه. لابس costume صفر. صفر. يا تيري الدبان. اسمح لي وقيله فيها. mais c'est quoi ال costume هذا؟ صح هذاك هو تاع الكوميكس تاع les BD. mais c'est quoi délire؟ خاصو غير Hugh Jackman شغل ما فهمتش Logan c'est. non اسمح لي، je pense انا عندي théorie عليها. je pense هذاك هو، ماشي هذاك هو Logan اللي نعرفه، je pense c'est un autre Logan. لا لا لا. هذه théorie. ماشي هو. هذه théorie هذه بعد ما نقصر عليها. donc Wolverine en principe العام الجاي حصري PlayStation 5. نفكروا برك باللي تاريخ الاصدار تاع Deadpool 2 3 ça sera le 3 ماي 2024، 2 jours مع عيد العمال. هادية لعبه اخرى، Sword of the Sea، jeu هدايا indépendant، les films indépendants، cinéma indépendant، cinéma d'auteur. هبلنا نجيب مقبلات مع الحكاية هذه. Giant Squid، un studio مستقل، petit studio. Il faut savoir que هذا الاستوديو فيه les vétérans تاع The Game Company اللي داروا Journey l'excellent و Abzu. donc جابوهم الغاشي هادو خدموا لنا Sword of the Sea، نقولوا في ال jargon تاعنا suite spirituelle تاع Journey، وشفناه في ال PlayStation Showcase اللي كان décevant، على بالي صحاب PlayStation وشيان بريزيين. en tout cas هاد ال jeu انا نستنى فيه parce que راح تكون direction artistique très شابه، موسيقى au top و le message. les jeux indépendants فيهم un message fort كيما les films d'auteur. alors سابع لعبه، Phantom Blade Zero. كيف كيف هذا ال jeu هذايا شفناه في ال PlayStation Showcase. كي شفتو انايا شغل شفت mix بين مثلا Onimusha، بين Ghost of Tsushima. à un moment donné ولا غير عن بالي Onimusha next-gen. Capcom يعني ديروا لنا شويه، يموتوا على remake Onimusha ما حبوش. يدخلوا بهم دراهم، هذو الشكاير تاع الدراهم. c'est pour ça يكملوا يخدموهم. donc كشي يقولوا حنا les consommateurs عجبوهم و ça les remakes continuent. c'est pour ça Hollywood يمشوا les remakes، كيف كيف الناس يكونسوميهم. السينما تاع الحيط حبت تدخل Journal du Geek، مازال شويه. donc le jeu هذايا عم يقولوا حصرية PlayStation 5 وال PC، يستعمل Unreal Engine رقم 5 و souls-like. دوكا شوف دوك واش ولاو دوكا. اي حاجة. اي حاجة souls-like. في حاجة تبيع. في les jeux هادي souls-like، ولا في السينما واش يقول لك؟ meilleur film de la saga، révolutionner la saga. Ant-Man ياك، j'aime bien. alors اخر لعبه تاع السلسلة هذه تاع الحصريات PlayStation 5 اللي تخرج 2024 en principe، يسميوه The Perseverance. alors le jeu هذايا شنو نقول لكم؟ شوف برك les images، يعني الدور اتجاه فني رائع، l'ambiance تاعو تشبه بزاف ال Ghost of Tsushima، شغل la direction تاع le vent، les combats في عجبوني parce que ils sont très techniques، ماشي شغل. عبز عبز برك bouton carré، راك شايف؟ donc لازم vraiment تشوف bien واش راك دير، وعندك bien sûr des pouvoirs تاع les samouraïs، تاع les shinobi. ال jeu هذا يستعمل donc ال folklore chinois. Studio يسميوه alors Paper Games، وكاين 17 ZH Studio، Unreal Engine numéro 4 et 5، حصرية PS 4 PS 5 كما يقولوا، mais je pense pas، puisque PlayStation 4 قال لك بلي je pense 2024 راح تكون اخر سنة في الدعم تاعها. الدعم تاعها من طرف PlayStation. Donc c'était ال dernier jeu تاع السلسلة هذه تاع اللعب اللي يخرجوا normalement في 2024 spécial PlayStation 5، راك شايف؟ ما راحش يكونوا cross-gen. انا ماذا بيا في les réseaux sociaux تاع Let's Play.officiel، في التعاليق surtout في اليوتيوب، عطيونا انتوما سلسلة الالعاب اللي كنتوا تستناو فيهم. En tout cas حنا حنوجدوا لكم spécial Xbox، هذيك راهي جاية من بعد، شايف؟ لازم كاع الغاشي نكسروا معاهم. Tu voulais dire quelque chose نجيب بالك؟ وقتاش تحكي لنا على Naughty Dog وشو صاري فيها؟ وقتاش تحكي لنا؟ Naughty Dog، واش نقول لك؟ اليوم سمعت بواحد النبأ هكذا. نبأ دروكمان حيولي président، مخلطه راهي. نيل دروكمان راهو co-président، mais بالك حيطلع président. علاش؟ Parce que كاين ايفان ويلز، c'est le co-président تاع Naughty Dog، و25 سنة وهو يعني en co-présidence في هذه l'agence هذه، l'agence في هذه المؤسسة هذه في الاستوديو. Donc ايفان ويلز il a annoncé la retraite ديالو، التقاعد تاعو، بصح يكمل 2023 حتى la fin. و bien sûr راهم يقولوا باللي راح يعاودوا restructurer الاستوديو ديالهم باش يوجدوا المشاريع الجاية اللي منهم Last of Us Factions اللي هو حيكون multijoueur، وكاين bien sûr كيش نقولوا حنايا nouvelle IP تاع Naughty Dog. هذا واش تحب تقول انت؟ ايفان ويلز اسمه ياك؟ مش غلط؟ نيل دروكمان. ويلز، فيه الويلز. اورسون ويلز، كاين بزاف ويلز. Donc voilà، المهم كيما قلت لكم réseaux sociaux ما تنساوش Let's Play.officiel. J'espère que Journal Geek تاع الاسبوع spécial PlayStation شريكي. Donc نجوزو نسبيريو شويه. DC. نجوزو دوكا ال journal، non، سينما تاع الحيط، spécial les sorties، les news، Alien شريكي. الحبة هادي نديروها giveaway، جاب لي ربي. هذا ما الدار هذه. ايا سينما تاع الحيط مع حبيبنا نجيب. يلا. نبداو Shaft. Devinez واش راح نحكي. الحاجة الاولى نحكي عليها. استنى تشوف دقيقه، ندير ال pouvoir ديالي، شايف؟ Affaire legacy، l'héritage. Ah oui، فيس ولا على بالك؟ بالي programme شريكي، يلا. نبداو ب Superman Legacy، الفيلم، اول فيلم تاع DCU اللي راح يكون من اخراج جيمس غان، وهذا العالم راح يبنيه جيمس غان وبيتر سافرين. هذا الفيلم راح يخرج 2025، لا علينا، لكن حاجة جديده، le cast. عندنا les rôles principaux، عندنا باقي الادوار، دوك نجوزو عليهم vite fait. شكون راح يلعب سوبرمان ولا كلارك كينت؟ راح يلعبوها الممثل الشاب ديفيد كونسويت. انا شخصيا شفته في la série هوليوود تاع نتفليكس تاع رايان ميرفي. بالك تلاقيت به شخصيا. وشفته في le film تاع A24، le film d'horreur Pearl، لعب واحد le rôle صغير ثم talentueux. Oui، c'est vrai، صح. لعب، راح يقيس، لعب le projectionniste اذا تفرجت Pearl. Donc لويس لين، حب حياته اللي بانت في كاع les films، حتى الممثلة ريشل بروسناهان، هذا هو اسمها، Emmy Award، غني عن التعريف، معروفة في هوليوود، actrice confirmée، ماهيش جديده. دوك نجوزو على ثلاثة les rôles اللي لونسيوهم غير كيما. نبداو ب Hawkgirl اللي تكون ال Hawkman. هذه الممثلة اللي لعبت في دورا le film، le rôle principal، ممثلة اسمها ايزابيل ميرسيد. Donc هذه اول ظهور لها في السينما هذه الشخصيه. السينما يا دورا يا ضربت دورا ولا؟ ايدي غاتيجي، هذا الممثل اللي بان في Twilight، ممثل غني عن التعريف وبان في افلام واحدة اخرى. راح يلعب le rôle واحد الشخصية بزاف ماشي معروفة واسمها Mister Terrific اللي بانت في ال Arrowverse تاع The CW اذا تشفاو عليه. Donc هذا رابع دور. خامس دور راح يكون صاحب جيمس غان. كرونو خامس. نيثن فاليان اللي راح يلعب جاي جاردنر، واحد من ال Green Lanterns. هذا الشخصية اول مرة ثاني تاعها في ال live action. Donc كملوا quelques notes على هذا le film. اول note اللي هي ما حش يكون origin story. ثاني note راح نشوفوا سوبرمان jeune على حساب l'âge تاع l'acteur، 28 ans، 29 في الفيلم. راح نشوفوا un سوبرمان ماشي dark كيما تاع جيمس غان، وراح يخرج زاك سنايدر، سمحوا لي، وراح يخرج 11 juillet 2025، بقى له عام. Donc نجيب، كاين واحد سيناريو قديم سمعت به انايا على سوبرمان، قال كانوا حابين يديروا un film على les origines ديالو، donc كاع. Tout le film se déroulait في la planète Krypton. وهاد الخطرة Legacy هدايا سوبرمان jeune يديروها لنا كيما مالفين، شوية début في Krypton، بعد Non، je يجوا راح نبداو la Terre. direct، ما كاش كاع origin story، ما نحوسوش نفهموا وين جا سوبرمان. سوبرمان معروف، نبداو direct les événements. سمعت فيلم واحد اخر، اذا تشوف The Nightmare Scene في Justice League تاع زاك سنايدر، كي ولا يخدم مع دارك سايد، كان فيلم كان واحد من Justice League، كانوا ثلاثة تاع Justice League، يبازي على سوبرمان كي يخدم مع دارك سايد، شغل نشوفوا سوبرمان vilain. جيمس جان راح يكون مخرج الفيلم وسيناريست. Pour une fois عند DC، ياك؟ خدم déjà Suicide. لا، je veux dire، فهمني، autant que PDG، que directeur كيما قلنا. Donc ان شاء الله على تخرج على خير. روح ال IP واحد اخرى. 9 juillet 2000. 11 juillet 2025. احنا عندي 9 هنايا. 11 juillet كاين في فرنسا وفي امريكا، c'est des dates différentes. Donc نروحوا ل Alien. Alien، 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 هاد ال franchise هاي تلفت لهم واش يديروا بها. Alien، Alien، Alien. هاي تلفت لهم واش يديروا بها. اخر فيلم كان Alien Covenant عام 2017، كان قبله بروميتيوس. بروميتيوس. Donc هاد le film كاينين des rumeurs كانوا يقولوا بلي هاد le film دا بلاصة ال sequel تاع Covenant تاع ريدلي سكوت. هذا الفيلم انتاج ريدلي سكوت لكن من اخراج فيد الفاريز، اللي دار Evil Dead و Don't Breathe et cetera. Donc تعرفوا déjà على هذا le film، c'était prévu يخرج chez Hulu، لكن راح يخرج في السينما، راح يخرج في 16 اوت 2024، توزيع 20 Century Fox تاع ديزني comme toujours. ايزابيلا ميرسيد اللي حكينا قبيلة عليها راح يكون عندها دور رئيسي، rôle رئيسي. وقتاش راح يصرى، prequel، sequel، ما على بالناش. Si كاين، انا على بالي. واش غير قول لي، تعال، على بالي ريدلي سكوت. انا على بالي. قول لي. Alors l'histoire تاع الفيلم، les dates ديالها يصراو بين l'an 2122 et l'an 2179. اي، واللي فين بينو شكون؟ بين Alien 8 Passager و Aliens. هذه ما على باليش، هذه المعلومة شاف جابها. سمعت المخرج. بعد نكونفيرمهم. هذه معناتها شافت كي يجي يحضر دروسو. حضر دروسو. Voilà. روحوا les sorties، روحوا les sorties. Sorties cinéma. Sorties كاع يصراو. اسمع اسمع، والكتاب هذا ما هذا تاع بصرنا على بالك. جو هذا تاع المخرج هذا. جبد جبد. تاع المخرج يحكي على كامل كيفاش تخدم Aliens. قال لك je s'appelle revient. من story ماشي je s'appelle من les scénaristes، من ال concept artist تاع جيجر اللي توفى. هاد by the way نعطي لهم معلومة درت عليها فيديو غير كيما في ال social media. هاد ال Alien هذايا كان inspiré من، نقدر نقولوا، من Dune تاع واحد ال réalisateur اللي jamais صرا هذا Dune واسمه اليخاندرو يودوروفسكي. L'équipe تاعو كامل اللي خدمت في Dune راهي هنا. Oui. هيغان، le scénariste، اللي دار ال VFX، اللي دار storyboard، كامل هنا. Donc هذه معلومه. نقول لك حاجه، لازم نديروا فيديو نديروها في مواقع التواصل spécial هاد الصوالح هادو، parce que كنبداو نحكيو انا ونجيب على هاد les univers هادو ما فراتش. C'est un univers هايل. واش انا حاب نحكي على les films oubliés اللي jamais يتخدموا، سوبرمان تاع نيكولاس كيج، Justice League تاع جورج ميلر، كاين بزاف des films اللي لازم نحكوا عليهم. Donc Alien، nouveau film. 2024 ان شاء الله. 2024 في السينما. ايا les sorties cinéma. Les sorties حيكونوا 14 juillet في ثلاثه، نبداو Bird Box برشلونه. دوك تقول لي هذا Bird Box سامع به. Bah c'est la suite spin-off، c'est pas une suite directe. لا. باش ما نغلطوش. C'est صارت 24 heures قبل واقيلا Bird Box تاع. Non، هي في l'affiche technique مكتوبة spin-off sequel. Sequel. Donc mais c'est pas ماشي sequel direct. ماشي في نفس Non، ماشي ماشي نفس ال moment هذا. Non، ماشي نفس ال moment هذه، هي ماشي sequel direct mais c'est spin-off من Bird Box اللي خرج عام 2018، كانت ساندرا بولوك في الدور الرئيسي. راح يصرى برشلونه، اخراج الباستوري، الاخوة باستوري. اليكس وشكون ثاني واسمه؟ اليكس ودافيد. و le rôle principal acteur يعجبك بزاف. C'est اسمو؟ ماريو كاساس. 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 Très bon acteur espagnol. Très bon acteur. Donc راح نشوفوا كاساس راح يلعب le père مع بنته، راح يكونوا في مغامرة في برشلونة كي تصرى l'apocalypse. C'est l'attente تاعي تاع الشهر. Voilà، Fondation، la série تاع Apple TV Plus، la deuxième saison، une excellente série. هاد la série ما سمعوش بها الناس. C'est l'adaptation تاع Fondation تاع ايزاك اسيموف، اسحاق اسيموف، الكاتب غني عن التعريف اللي كتب ال sci-fi. الموسم الثاني، كيفاش نقدر نوصف لكم هاد la série شافت؟ Dune. شغل mix بين remake. بين Dune، mix بين Dune، Star Wars، وزيدوا لها l'aspect politique تاع Game of Thrones. Exceptionnelle هاد la série. الموسم الثاني ابتداء من 14 juillet في Apple. لازم يعرفوا حاجة بلي Foundation، شوف سبحان الله، كاع les projets الشابين عندهم اسماء شابين من اللور اللي خدموهم، اللي كانوا la création، دافيد اس غوير. عباك واش خدم هذا؟ شريكي. باتمان تاع كريستوفر نولان. تعرف. BvS، Sandman. Il a écrit Blade aussi. Man of Steel، Blade في ثلاثه، Trinity وجماعه. Voilà. وكاين جوش فريمان. جوش فريدمان. فريدمان هذايا دار la série Snowpiercer، اذا تفرجتها. Snowpiercer تاع le train. تاع le train. يحبس. شابه la série هذيك، adaptation تاع une BD française. Vas-y. معلومة لازم نبارطاجيوها، شافت les créateurs فضلوا انه يجيبوا des caractères masculins اللي كانوا في الكتابات تاع ايزاك اسيموف وداروهم des caractères féminins في la série هذه، منهم le caractère هاردين اللي يشوفوها بزاف في la série. Donc هذه معلومة حابين نبارطاجيها معكم. نروحوا ل Mission Impossible، le blockbuster تاع الصيف pour moi d'action. سابع فيلم شافت راح يكون اسمه Dead Reckoning Part 1، Part 2 تخرج عام اللي موراه، تورناوهم كيف كيف، c'est bon. وخلاص من بعد. Non non. مازال. ما خلاص، non. 12. Non، هذا السابع وراح يخرج الثامن وبالك يزيدوا. Non. تاسع. 7، 8، انا عارف، mais يكمل بالك، il va. مازال ما قالولناش. يشوفوا les chiffres. مازال ما قالولناش. Vas-y كمل. L'essentiel شافت بدنا نفكروا المشاهدين تاعنا بلي اول فيلم كان 1996. توم كروز غير كيما 3 juillet دار 61 سنه، مازال يطير، يعوم، يغني، يجري، يسوق بال moto، بالطياره، بالميك، ديرهم كاع. شابو لتوم كروز. توم كروز. بصح في هذا le film عنده un cast exceptionnel موراه. نعطيكم des noms. نبداو، عندنا هايلي اتويل اللي نعرفوها ب le rôle تاعها بيجي كارتر، عندنا ريبيكا فيرغيسون اللي دار Dune سايلو غير كيما، Bien sûr. فينيسا كيربي راح تلعب في نابوليون اللي حيخرج في نهاية العام، اللي خرج trailer تاعو. فينيكس، نعم. بوم كليمونتيف اللي لعبت في Les Gardiens de la Galaxie، ممثلة عندها اصول كنديه، وايسا موراليز اللي شفناه le vilain، نقدر نقولوا بالك peut-être c'est le vilain اللي شفناه في اوزارك. نعطيك سؤال نكملوا به الحلقه. والله غير انك تحمس. سؤال الحلقه: شكون هما les deux acteurs اللي بانوا من البداية تاع الفيلم حتى مسلسل، السلسلة هذه، ماشي مسلسل، حتى لدوك؟ Les deux. Les deux acteurs، كاين زوج برك. كاين هذاك الكحل هذاك، non كحلوش. هذاك باين. وتوم كروز. وتوم كروز. ايتان انت. فين رايمز وتوم كروز، c'est les deux seuls acteurs اللي بانوا من الاول كاع اللي خرج عام 1996. انا عندي سؤال لك. هاي راه. معليش المخرج، عندنا شوية وقت، سؤال برك خفيف وظريف على justement ال budget تاع الفيلم. راهو يدور في 290 مليون هكذا. رانا نشوفوا في ال box-office باللي كاين معاناة en ce moment، صح ولا لا؟ Les films à gros budget limite ما مش يدخلوا في دراهمهم. هذه كان حكينا عليها واحد الخطرة spécial ديزني، mais هاد الخطرة نهضروا box-office بصفة عامه. 290 مليون دولار، لازم دير مليار. وهذا علاش باش تدخل soi-disant في حسابك. هذا نعطيك معلومة علاش زاد ال budget تاعو بزاف. C'est parmi les films اللي تقاسوا من الكوفيد، les tournages تاعهم حبس وعاودوا قلعوا، ال budget زاد بزاف. Parce que كشي يقولوا la sortie تاعو بعام déjà. Mais Mission Impossible، je pense يلحق مليار. La question c'était ça. Je pense يلحق مليار. Est-ce que راح يضرب المليار؟ يضرب مليار ان شاء الله. Parce que ما نساوش. Parce que راهم خرجوا les critiques في الامريكان، قال لك c'est le film d'action de l'année. معليش، mais نهضروا ال marché كش راهو يدور و les habitudes. لا لا، ان شاء الله، ان شاء الله. بارامونت، c'est ça؟ بارامونت، وقال لك راح يحكي على ال AI، موضوع le moment. Donc j'espère يلحق مليار، وعلاش لا؟ توم كروز يستاهل، العام اللي فات دارها. De toute façon مع Top Gun. De toute façon يلحق المليار ولا لا لا، ال huitième خارج خارج. خارج. لازم. تورناوه تورناوه. واسمو؟ Dead Reckoning Part 2. C'est le huitième. C'est le huitième. C'est le huitième passager. Alien. By the way كريس ماكاري toujours مخرج. Toujours هو. ما بداها من Rogue Nation 2015 حتى لدوكا مازالوا المخرج. Protocole Fantôme هذاك هو دارو. خرج non قبلو، لا لا. هو بدا من Rogue. هيا هيا. Donc هذو هما les sorties تاع. Merci beaucoup، يعطيك الصحة. زيدكم معلومة. خلعني قلبي حكمني. En tout cas شكرا على هذه المعلومات والموسوعة، الله يبارك. كل اسبوع نجيب ici présent يجي البلاطو تاعنا شغل ضيفك، فاهم؟ يجي يحكي معنا سينما. Alors bien sûr ما تنساوش كالعادة مواقع التواصل، contenu هايل في يوتيوب، تيك توك، انستغرام، فيسبوك، les rubriques تاعنا. Les حاله في تيك توك، يا TikToker شافتي. والله الحمد لله، ربي جاب الخير، البركة شريكي، هذه البركه. بركة بركه. ان شاء الله، ان شاء الله نشدو نولي au top شريكي. هيا دوك نجوزو لعبوا partie راس راس، دوك نشوفوا. Donc bien sûr لعبوا partie اليوم sur le jeu Broforce. يا سلام حبيبي براد فورس اللي هو juste هنايا. الحقره الحقره اليوم. اسنا نفكروا برك المشاهدين باللي Broforce. C'est un jeu تاع كيش يقولوا shoot 'em up 2D، فيه كاع les personnages تاع les films d'action تاع les années 80 90. لا لا. Culture، pop culture. اسمع، la dédicace. إيه. فكرني. جارك جارك. فكرني. هيا on commence. dédicace لأمي وأبي. اصبر، انت عندك Blade par exemple. اصبر اصبر، ما تروحش. صاحبي، نربح اليوم بعد. انت Chuck Norris، هذا شكون؟ هذا Chuck Norris. هذاك دير سيف وراس، واش من نوريس تاعك؟ انت Blade، انت Blade. اصبر، سلك سلك الغاشي، سلك. Dredd، شتو Judge Dredd، هاوليك le Judge Dredd. Dredd اللي لعب Judge Butcher. Dredd. اللي لعب Butcher في The Boys، لا تعرفه؟ Judge Dredd تاع ستالون يا تم. علي علي علي، هيا راح، استنى استنى، راح لي. ربحت. قبل ما ننسى، لا، قبل ما ننسى، قبل ما ننسى، يعني خايف ننسى، خويا صفوان راك تشوف فيا، خويا صفوان هذا c'est وليد ال boulanger تاعي تاع شعيبه، نحبو بزاف ويتبع l'émission تاعنا بالك. يا يا يا. راح، donc خويا صفوان، تحية لك. من على بالي عند تبع شافت. على بالي تبع ال programme تاعنا، يعطيك الصحه، راك fidèle، واصل هكذا. La prochaine fois نتلاقاو عند بابك، عند الشيخ كيما نقولوا، ياك؟ هلا واش ندير دوكا؟ Alors شكون هذا؟ شكون؟ وراني وراني، zéro vie. استنى شوي، عاود. عاود عاود عاود، الاخر الاخر. اصبر، اسمع، concentré. علاش علاش؟ صح، يتكسر وحده. انت يا كسرت. ولا غير هو اللي انت تكسر. كسرت ال pont. هيا روح، هيا هيا. بصح يتشبطوا في واسمو. يتشبطوا. اصبر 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 اصبر، بالعقل، concentre. ما نكونسونطريش. نجيب، il faut sauver ما ال soldat Ryan. نصوفيش. استنى. bien مت. اصبر، الشح Chuck Norris هذا ياك؟ هو لا معلومة لا. المشاهدين تاعنا، هاني وليد هاني ولا وليد. خلاص، قول لهم انت شكون هذا واسمه باراكودا ياك؟ بالك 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 بالك. استنى استنى، يا نجيب. نربحك صاحبي، زيدوا نزيد نربحك. كمل كمل. ها يا راه الاخر. ماشي راس راس، هذه لعبوا partie. راس راس. ما تنساوش مواقع التواصل، Let's Play point officiel. يا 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 ما يا يا تنساوش. يا يا يمت. شجع شجع خوك، شجع، دعم الدعم. خوك ها. ياك؟ والله ماني طالقك يا اصبر اصبر. شاف. راح سلك، راح سلك هذاك. ما اصبر. سلكش اللي حبيبي. اصبر اصبر. اروح اطلع شاف، اصبر. ايش بيك؟ شكون هذا؟ شكون اطلع هذا؟ شاف. John McClane تاع واسمه Die Hard ياك؟ اطلع شاف. ما حبش وأنت يطلع شكون؟ منها. انت رومبو انت. I'm Rambo. شوف شحال واعره، شو شتا. بصح ما تقدرش تفوت لها هذيك، كيفاش تفوت لها؟ تقدر تقدر، تطلع اطلع، ها ها. Bon، تربح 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 وطح. تربح ها. اصبر، استنى، اصبر اصبر. كسر كسر، تقدر تكسر، شوف. كسر كسر كسر، Minecraft، يلا، boum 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 boum. اصبر اصبر. والله ماني طالقك شافت. اصبر، والله ماني طالقك. اصبر، une vie. وراني وراني، اسمع، يا مات. ما ترتكش les bombes هذوك مات. قدامك. إيه. اي اي اي، c'est bon c'est bon. قال ما ترتكش ليه، ما c'est bon، ترتك. خلاص خلاص، هيا les gens، تهلاو، اسبوع مقبل على الهداف المواقع، قول لهم سلام. سلام. تشاو، صحيتو، bye.